درع، بدوري درع ثاني. سيزي انا بشقهم open، مع اني انا ما ادري ال scope اللي انا شايله ايش بالضبط الحين، ولا ادري. انا معلق عندي انه DP و AK. دقيقة، scope 3، تمام. هذا وش؟ shotgun غيروا شكلها. وين؟ فوق البيت هم. هدي هدي بوم، هدي هدي هدي. قدامي الزاوية. Watch out! وين؟ تعال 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 تعال. نا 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 نا. انا خويه. وفي احد قريب يعني. بركات بركات. مستر كمبوري وين؟ بالبيت هم يعني؟ ما ادري. والله شكلهم هنا. ما عندي احد والله. هذا شلته بس ما ادري خويه وين. اللي قبل شوي شلته، اللي نوكني. ايه شلته. ايه هو اللي شلته، مخليني شلته. بروح ادور درع. اسمع، شفت لي مقطع، كسر دي كسر دي، خلي البيت يفتح. هو البيت هذا ايش اللي يكسر؟ كسر. لا الحطام. وين الثاني؟ يط هنا. خلاص يا رب. تمام. واحد هنا. وين؟ لاعب. ايه. اوكي اوكي اوكي، واضح انه ما روح قدر. يمين. دقيقة، انا جالس اتبطح. ابلع. كفو رج. هذا وش؟ ابلع. هذا يمين ولا الكلام. يسار؟ لا بدور ذي، اصبر ابى اوم. طيب نزل ذا، حط ذا هنا، هو معلق بس عادي. حلو. لا طش ذا. يا حركاتك يا بوم، يا تكتيكاتك. يا ولد يا يا ولد يا ولد يا. طيب اسمع، scope 4 هنا، حط scope 3، هذا رد. تمام. هذه هي الأخيرة. يلا يلا امشي. البيت ذاك عندي فتح. لا باقي. سلامات. ايش التعقيد هذا؟ يا ولهم القوم. وهذا انت. باقي ذا وينه؟ ارجع ارجع ارجع. برجع. خلاص صار. ايش فيه؟ فتح البيت هذا ولا باقي؟ يا ولد يسوقونها. باقي ذا بعد. شوف وينه. امي كيف بيض. انت من ترمي؟ بفهم بس. تشوف السلك هذا؟ لا اربط كذا. عندي جاي، شفته؟ ايوه. انا مربوط هناك. اكسر هذيك. طيب. ويفتح البيت اللي تحت. ايوه. جالسين نمشي فوق. ايش الجلتش هذا؟ كله موت. عينيك طير عينيك ابوي. بشرك لقيته. سيف، ابغى السيف يا ولد، شلون؟ طب فك التعليق. لا والله ما فك. اخذت السيف، اخذت السيف، اخذت السيف. لا والله ما اخذت. ترى باطش ال loot كله عاد. اي خلاص. لا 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 أخذتها. تزعل، لا تزعل. والله اخذت غصب. الناس ما تفهم غير بالعين الحمراء. طيب تمام. scope 6. والله بطل ال red dot. يا لا لا علينا. طب انا كيف اعرف وش على من فوق؟ لا. يلا اركب اركب اركب. حللنا ال mode من اول game. دقيقة. دقيقة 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 بس. تعال خلنا ناخذ لنا معك مخزن. اي مخازن الظاهر معي والله ما ادري. انا الاسلحة اقول لك معلقة، فهمت؟ الاسلحة معلقة عندي. اوه اقدر احط لا، السيارة هنا، السيارة. لا، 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 كلش ولا دباب. سق وعطني سيارة وسوق بك. انا ما اعرف والله العظيم. ما بكلام. الواحد يحترم نفسه. ما بكلام. ان ال team work. والله ما عليك. والله ودي اني اخدمك. خدمتك شرف يا بعد حي. أنا ابزر ربعك، هذه أبزر. ما اقدر. مع ان الدباب اسهل يا ولد من السيارة. لا كنسل. هيا غير دمك. معانا معانا من قدامك قدامك. فلوبن فلوبن. بسم الله المعين. ورجال جالس يطير. اصقعه. صديت الرصاص يا ولد. والله البشه اللي بتجي فنانه صدق. مش مش. فوق. ايه اقدر اطير لو ايه اقدر اطير. لا بس دقيقة. ابي اجرب يا رب ما اجيب علي. والله ما زبطت. حمزة حمزة خليك فوق خليك فوق. انت رجال يجي. اصبر. خليه ينزل لك. لا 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 لا. جاني جاني البيض. لا تعال تكفى بسوي عليك لقطة. أول مقطع ينزل على راسك. الله ياخذك بسوي اللقطة ما يضغط ما يضغط. هي في وجهه. اصبر خليني اغير محله. لا شباب حق لا لا ايه تمام. والله ما ادري خربطت فيها كلها بس يلا عادي ما هي فارقة. اهم شيء هذا هنا. والله. ها امشي امشي اركب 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 اركب. التحديث هذا بيكون فيه فعاليات. ما نحتاج سلاح يا. اركب اركب هي اجل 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 الحق ال zone. ها؟ الحق ال zone الحق ال zone. كبسة يا الربع، كبسة كبسة. بدل بدل خلينا نسوق. ركب. بس ها بس انا يمين تشوفه. انزل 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 خلينا نسوق. هيا بنهيل بنهيل. بس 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 اطمر فوق البيت بس. اقفل. يا ديمي بيض. ديمي ايش صار عليه؟ وينهم فوق؟ اي فوق. هيلب اساسية ما يا اخي يا حلوة البيك يا عمري. بروح ابش عليهم. وقتهم وين؟ واحد وراي. وينك؟ عند الحصان. Watch out! شباب الجروزة ولا الامبو؟ ما عندنا مبين كده. اصبر اصبر اصبر، بروح ابش عليه بالسيف. انتبه لي بس، خليك عندك وانتبه. مع ان الزون بيعطف بطني انا وياه. ايش مطلعني هوب؟ الله ياخذك، احسب اني انا اللي شلته. واه بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الله اليهود. صبر يا دلعنا ما يبزال. اليهود اليهود. الله يلعنهم بس لا تلعنهم يعني. هذا وين راح يا ولد؟ ما لقيته. ايه طيب طيب. ترى الجروزة صدتهم. والله صراحة تحديث حليو يفتح النفس. خويه عنده ترى. ايه خاب. لا يا ولد والله مسرعين ال peek. انا اعرف كل تحديث يزبطون ال peek بعدين يخربون، بس يا رب يثبت على كذا. يا ولد يا ولد لا يا ولد تفيك يا حيوان. يا ولد يا ولد، هذا ابو سلام. فدرج فدرج. انا بروح ادور لي احد بالسيف فكني من قد الدرج. في راسي لقطة لازم اسويها. ايه ما بالحين ما بالحين يا الحبيب. بدري بدري. طيب اسمع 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 يا رب. قالي واحد اوه اثنين. يا محترفين، لا يا محترفين نبي واحد والله. والله مو بسيط كضونا. ابي اطلع ما ادري شيء قدام. واحدة تفنشت. انا ما معي خوذة ولا. حط السيف يا غبي. لا. بعدين حط السيف، والله يصد الطلقات. ما ازين منها الا كمبوري ترى. كيف يصد الطلقات؟ صد ما حد يدمجك، مع انه اول دمجني بطريقتين بس عادي والله تنفع ترى، تكشف محله. الله.